في أحد أيام الخريف الهادئة، كانت ليلى تجلس وحيدة في مقهى صغير بأحد الأزقة القديمة، تحتسي كوبا من القهوة وتحاول أن تملأ فراغ قلبها بعد سنوات طويلة من الوحدة والألم. كانت ليلى قد مرت بالكثير في حياتها، من خسارات إلى خيبات أمل، حتى أصبحت الأيام تمر أمامها كأنها رياح خفيفة لا تترك أثرا. كانت تعتقد أنها فقدت القدرة على الحب وأن الحياة قد أغلقت باب السعادة أمامها للأبد. ولكن في ذلك اليوم الغائم حدث شيء لم تتوقعه. بينما كانت منهمكة في قراءة كتابها، لفت نظرها رجل يجلس في الزاوية المقابلة يحدق إليها بابتسامة دافئة. لم يكن عمر شخصا عاديا، كان لديه هالة مميزة من الهدوء والاطمئنان، كأن عينيه تروي حكايات من العشق والسلام الداخلي. لم تعرف ليلى لماذا، لكنها شعرت بشيء مختلف فور أن التقت عيناه بعينيها، وكأن شيئا ما استيقظ داخلها بعد سنوات من السكون. اقترب منها بابتسامة ساحرة وقال: أعتقد أنك نسيت شيئا هنا. ترددت ليلى وقالت بارتباك: لكنني لم أنس شيئا. ضحك عمر وقال: بل نسيت أن تبتسمي. تلك العبارة البسيطة أشعلت ضحكة خفيفة على وجه ليلى، شعرت حينها وكأن قلبها ينبض من جديد. بدأت لقاءات ليلى وعمر تتكرر. كانا يتبادلان الحديث عن كل شيء، عن الكتب والأفلام والأحلام، وعن الآلام القديمة التي حملها كل منهما بصمت. بمرور الأيام، اكتشفت ليلى أن عمر ليس مجرد شخص عابر، بل هو الروح التي كانت تبحث عنها دون أن تدرك. كان يستمع إليها، يفهم صمتها قبل كلماتها، ويزرع الأمل في قلبها الذي ظنته قد جف تماما. كان عمر ينظر إليها بنظرة مفعمة بالحب الصادق والحنان. نظرته كانت كافية لتنسيها كل الآلام التي عاشتها من قبل. معه شعرت ليلى وكأن الحياة تمنحها فرصة جديدة، كأن كل ما مرت به من حزن كان مجرد تحضير لهذه اللحظة، لهذه القصة التي بدأت تتشكل بأجمل تفاصيلها. ذات ليلة تحت ضوء القمر، قال لها عمر: أريدك أن تكوني حاضري ومستقبلي، أريد أن نمضي معا إلى الأبد. لم تصدق ليلى أنها ستسمع مثل هذه الكلمات يوما، لكن صوت عمر كان مملوءا بالصدق والإخلاص. ردت عليه بابتسامة مرتجفة: ولأول مرة أشعر أنني مستعدة لأن أؤمن بالحب من جديد. تزوجت ليلى وعمر، وبدأ حياتهما سويا بروح مفعمة بالأمل والسعادة. في حضوره تعلمت ليلى أن الألم يمكن أن يتلاشى، وأن الحب قادر على شفاء كل الجراح. كانوا يكتشفون العالم معا، ويضحكون على أبسط الأمور، ويواجهون كل يوم بأمل وتفاؤل جديد. أصبحت حياتها معه كأنها فيلم رومانسي مليء باللحظات السحرية، وكأنها قصة حب كتبت خصيصا لها. وهكذا بعد سنوات من المعاناة والوحدة، وجدت ليلى في عمر ذلك الشخص الذي أزال عنها كل آثار الماضي، وملأ حياتها بالحب والدفء، لتعيش معه أجمل قصة حب، تلك التي تحيي الأمل في قلب الإنسان وتجعله ينسى كل الأحزان السابقة.